السلام عليكم. المهم اليوم غنشوفوا لا ميثود غرافيك بالنسبه لا ريشيرش اوبيراسيونيل. بالنسبه لا ميثود غرافيك خصنا يكون عندنا دو فاريابل، ما يمكنش يكون عندنا اكثر من دو فاريابل. هذا هو اللي يكون عندك اكثر من دو فاريابل تما كتستعمل لا ميثود سامبليك ماشي غرافيك. بوغ ليكزامان ولا كيعطيك هذا لو بروغرام هذا، يا اما كتكون انت استخرجته من التكست، يا اما تي بروبوزي عليك البروف. دونك الا استخرجت انت هذا البروغرام هذا من التكست تيكون عندك هاد لي سيني لوجيك. الماكس كيجي مع سيبيريور سيبيريور سيبيريور. كون مثلا بروبوزا عليك البروف سي بوسيبل انه يعطيك المين ويعطيك نيت سيبيريور ويعطيك واحده انفيريور. تما غتشوف كيفاش تريتي لي زيليمون ديالك. غنشوفوا هاد لي كا ديكزارسيس. فوالا حنا غنخدموا على هذا البروغرام. اون سوبوز كو انه سواء استخرج من التكست ولا بروبوزي. شنو تنديرو؟ برومييرمون في لا ميثود غرافيك الحاجه اللي خصكم قلت لكم انه يكون عندنا دو فاريابل. و باغ اكزومبل مثلا عندنا 2x moins 3y ناقص كتعطينا ناقص 6. هذه ما تنخليوهاش بحال هكا. هذه كيفاش تنردوها؟ لو سيني هذا اللي مورا هنا خصو توجور يكون بوزيتيف. دونك شنو تنديرو؟ تنضربو في موان زيرو اللي غتعطينا موان 2x بليس 3y فوا 6. وغتقلب لينا لي سيني حتى نضربو في موان زيرو. بيان سور كتقلب لو سيني. واضح؟ دونك هذا اللي هنا خصو يكون بوزيتيف. هاد تترد البال هاد جوج لعيبات. غتشوف تخدم بلا ميثود غرافيك. اولا شوف واش عندك دو فاريابل. كانوا دو فاريابل فراك غتخدم بلا ميثود غرافيك. كان اكثر من دو فاريابل ما غاديش تخدم بلا ميثود غرافيك. دوزيامون هادو كامل اللي هنا غيكونوا بوزيتيف. اللي ما كانتش بوزيتيف انت غتردها بوزيتيف. واش واضحين هاد جوج ديال لي زيليمون هادو ولا نزيدو نوضحو اكثر؟ المهم على بركه الله نبداو في التمرين ديالنا. شنو تنديرو؟ هادو تنحولوهم لايكال. دونك غتكون عندنا 2,5 plus x2 égale 10. ماشي نحاولوا نستغلوا ليسباس باش نرسموا هنا الجرافيك. 2,5 فوالا. قلنا هادو تنحولوهم لايكال. بلاصه سيبيريور كنديرو ايكال. تتهز لي ميم كونترانت وبلاصه سيبيريور كنديرو ايكال. هنا تنديرو لا ميثود اربيترير. حنا باش ملي نبغي نرسمو الجرافيك دونك غنحتاجو ل 10 بوين ديال الجرافيك. ياك داكشي علاش غنديرو لا ميثود اربيترير اللي غنديرو فيها كومون تروفي لي بوين بور تراسي لو جرافيك. واخا نديرو نجبدو لي بوين ديالنا. لا ميثود اربيترير كنا شفناها في الباك شفناها بشحال. شنو تدير؟ في لا ميثود اربيترير؟ تتجي لهنا كتبروبوزي كتبروبوزي على اكس واحد ان نومبر. نقول لك انا شتي الا كان عندك هادشي كلشي بوزيتيف احسن. لو ميور اللي تختار هو زيرو. اذا كان هادو كامله بوزيتيف اختار زيرو. دونك هنا الا اختارينا زيرو عوض لينا هنا اكس واحد بزيرو شوف شحال غتعطينا اكس دو. دونك هنا تنبروبوزيو على اكس واحد نشوفوا شحال بدات تعطينا اكس دو. هنا العكس، هنا تبروبوزي على اكس دو وتشوف شحال غتعطيك اكس واحد. باينه؟ دونك قلنا هنا غنعوضو بزيرو. الا عوضنا هنا اكس واحد بزيرو ها هي 2 فوا بزيرو 2,5 فوا زيرو غتعطينا زيرو. غتبقى لينا اكس 2 كتساوي 10. دونك 10. هنا العكس، هنا غنعوضو اكس 2 ونشوفو شحال غتعطينا اكس 1. نختار انت في ليكزارسيس ديالك كتبقى تبروبوزي. ولكن قلت لك الا عندك هادي سميتو بوزيتيف احسن رقم تختار هو زيرو.
فوالا دونك غنختارو هنا زيرو، نعوضو اكس دو بزيرو، فين هي اكس دو عوضها بزيرو، اش غتبقى لي؟ غتبقى لي اكس ان اللي غتعطيك الى حسبناها غتعطينا 4. واش واضح كيفاش هاد لا ميثود اربيترير؟ نمشيو لا دوزيام كونترانت. علاش نديرو هادي؟ باش نحسبو هادو راه 70 بوين، هادي بوين، ها اكس ها ايكغيك، اكس واحد هو اكس، وهذا نفترضو هو ايكغيك، حيت عندنا حنا سميتو ديالنا الجرافيك ديالنا فيه اكس و ايكغيك، هادي بوين. لا ميم شوز بوغ هنا بوغ لا دوزيام، اكس واحد اكس دو، فوالا نفس الشيء. غتبروبوزي على اكس واحد زيرو، ها هو ها، الى بروبوزينا هنا زيرو شحال غتبقى لينا؟ اكس دو سور 15 على 3 غتعطيك 5، دونك غتعطينا 5. مفهوم؟ وغن هنا العكس، هنا غنبروبوزيو على اكس 2 ونشوف شحال غتعطينا اكس 1، بروبوزيو على اكس 2 0 غتبقى لينا حتى هنا غتعطينا 5 0 5. فوالا نمشيو لا تروازيام. لا تروازيام كونترانت حتى هي قلنا الا عندك بوزيتيف، الا عندك الكونترانت ديالك بوزيتيف، لو ميور نومبر هو 0 x1 x2. بروبوزينا على x1 0، ها هي x1 بروبوزي عليها 0، غتمشي تعوض بزيرو. الا عوضنا هذه بزيرو اش غتبقى لينا؟ غنجيبو غتبقى لنا x2 كتساوي 8 sur 2، شحال غتعطيك 4. نبروبوزيو على هادي اكس 0 شحال غتعطينا هادي؟ ما تنساوش بانه هنا كنبروبوزيو على اكس 1 ونشوفوا شحال غتعطينا اكس 2، هنا تنبروبوزيو على اكس 2 ونشوفوا شحال غتعطينا اكس 1. الا عوضنا هادي بزيرو غتبقى لنا 8. واضح؟ دونك هنا حنا حصلنا على دي بوين باش نرسموا الجرافيك ديالنا. هادي بوين وهادي بوين وهادي بوين وهادي بوين وهادي بوين وهادي بوين، دونك عندنا هنا 6 ديال لي بوين. فوالا هاد لي كونترانت هادو كل كونترانت غنديروا لها واحد الكولور باش كل كونترانت نحاولوا نعطيها كولور. بوغ هادي ها هي نديروا لها الزرق، ها هي هادي غنديروا لها الاحمر، هادي غنديروا لها الزرق مقطع، حيت حنا عندنا هادو كولور هنا. صافي عقلوا معايا مزيان على هاد لي زيتاب هادو. برومييرمون كدير اول حاجه اللي كدير هي ان هاد البروغرام ديالك كتحولو لايكال، هاد لو سيني كتحولهم لايكال. لا دوزيامون كتحسب لي بوين ديالك، هاد لي بوين كتحسبهم بالبروبوزيسيون، كتقترح نومبر على اكس 1 وتشوف شحال غتعطيك اكس 2 والعكس. دونك لحد الان كلشي باين وكلشي ما كاينش شي حاجه اللي صعيبه. نرسمو الجرافيك ديالنا. دونك غنديرو لي بوين نقادو جرافيك. فوالا ها الجرافيك ديالنا هو ها اكس 1 ها اكس 2. دونك اش غنحاولوا هاد لي بوين نديروهم في الجرافيك. فوالا ركزوا معايا مزيان. غنمشيو للبوين. فوالا دونك عندنا هنا اكس 2 اكس هنا غنديرو اكس 2 وهنا اكس 1. غنمشيو دابا نرسمو هاد لي بوين. البروميير بوين غتمشي لاكس 1، ها هي فيها 0 غتمشي لاكس 1 تقلب على 0، ها هي اكس 2 فيها 10، ها هي اكس 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك هي هادي البروميير بوين، ها هي 10.
فوالا نتوما حاولوا ترسموا هادشي مزيان. دابا لا دوزيام بوين ديال الكونترانت الاولى. دابا حنا باقيين في الكونترانت الاولى، خصنا نحددوا لها 2 بوين باش نرسموا المنحنى. عندنا اكس 1 فيها 4 غتمشي لاكس هاهي 4 1 2 3 4 5 1 2 ها هي 4 و اكس 2 فيها 0 دونك هنا نيت ها هي بروميير بوين و البروميير كونترانت. هادي كونترانت ها هي بالزرق، غنرسمها بالزرق باش تكون باينه. نرسموها مسطره قصيره ماشي مشكل. نتوما حاولوا تقادو مزيان داكشي، حيت راه الا ما جبتيها مقاده ما غاديش يجيكوا لي بوين هما جوج. معليش نتوما حاولوا تقادو داكشي مزيان. فوالا ها البروميير كونترانت هي. نمشيو لا دوزيام كونترانت. عندنا في اكس 1 0 اكس 2 5 باين بوين اكس 1 0 اكس 2 5 1 2 3 4 5. ها البروميير بوين. لا دوزيام بوين العكس اكس 1 5 اكس 2 0 دونك هنا 1 2 3 4 5. شكون ها هي لا دوزيام بوين. حاولوا نتوما هاد العبارات هادو تقادوهم، راه هما باش غتحدد لي بوين ديالك، هما الحل ديال التمرين. انا راه هادشي ما جاش نيشان. نمشيو لا تخوازيام كونترانت. كل كونترانت عندها سميتو ديالها التمثيل ديالها. اكس 1 0 اكس 1 0 دونك هنا اكس 2 اكس 2 4 1 2 3 2 3 4 دونك هنا غنديرو بزاف نقطع. دونك هنا و بوغ لا دوزيام بوين اكس 1 8 و اكس 2 0 دونك 8. فين هي 8 1 2 3 4 4 5 تجي هنا. ها هي لا دوزيام كونترانت اللي غنجي نقطعها، غنديرها مقطعه. دابا شنو تنديرو؟ ركز معايا مزيان ورد البال. هنا بزاف ديال الناس تيغلطوا بالنسبه لفاش تحدد لي كونترانت ديالك. اش كتمشي دير؟ ما كتمشيش تشوف لي واش البروغرام بالماكس ولا بالمي. الناس هاد التمثيل هذا ملي بغا يلونو لا ريجيون اللي غنوريكم كيمشي يشوف واش الماكس ولا المي. ما كتشوفش انت الماكس ولا المي، وشوف لي لو سيني. هاد لو سيني هذا الا كان عندك هكا والا كان هكا سيبيريور الا كان انفيريور. الا كان سيبيريور كتلون لتحت تاع الكونترانت، عقل معايا مزيان. وإلا كان انفيريور كتلون الفوق تاع الكونترانت. عقل على هادشي هو هنا فين تيتصيد بنادم تيمشي يقول لك واش ماكس غنلون الفوق. لا ما فاش تبغي تلون شوف ليا واش البروغرام ديالك جاي بالماكس ولا داك الخطا. شوف لي سيني كانوا عندك سيبيريور غتلون لتحت، كانوا انفيريور غتلون الفوق. فوالا لي كونترانت عندنا حنا هنا في التمرين سامبل كامله بسيبيريور. دونك كامله في هذا التمرين غنلونو لتحت. ها هما لي كونترانت بسيبيريور دونك غتلون لتحت كامله. نمشيو لا بروميير كونترانت ها هي غنلونو لتحت ديالها كامله حتى لحد لا دوزيام كونترانت لتحت ديالها كامله. اون سوبوز مثلا كون هاد لا كونترانت الثانيه جايه بهكا، هاد لا كونترانت مثلا كون كاينه هكا، هنا اش غتلون؟ غتجي لهنا وتلون الفوق. واضح؟ ولكن نشوفوا دي اكزومبل بحال هكا. لا تخوازيام كونترانت ها هي تخوازيام. هنا رد معايا البال مزيان. هنا
عندك الحل ديال التمرين. هنا فين تيكونوا لي بوين النقط بوغ ليكزامان. عندنا هاد البلاصه كتسمى لا ريجيون رياليزابل. اشنا هي ريجيون رياليزابل؟ هي المنطقه فين كاين الحل، ديك لا ريجيون الجهه فين كاين الحل، هي البلاصه فين مقاطعين بثلاثه ديال الالوان. فينا بلاصه هنا فين هاد ثلاثه لي كولور متقاطعين مشتركين بثلاثه. فينا بلاصه هنا لا ما دخلش هاد الزرق هذا باغ اكزومبل. هنا لا ما دخلش فينا هاد الجوج. دونك فينا هي البلاصه فين دايرين ثلاثه لي 3 كولور فين ملاقيين هو هنا. هذه هي لا ريجيون رياليزابل. دونك هنا خصنا نقلبوا على لي سومي. اشنو هما السومي؟ ملي سمع السومي هو تقاطع ديال دو كونترانت. مثلا هذه مع هذه هنا عندنا السومي، هذه مع هذه هنا السومي. هاد المصطلحات اللي غتشوفوا دابا بوغ الناس اللي عندهم ميسيو الهاشمي هنا فين تتصيد بنات. سيل فو بلي حاول هذا الفيديو تسمعوا تعاودوا، رد البال على هاد لي زيليمون هادو عقليا على هادو. اي تمرين غيجيك غتحلو، رد البال وعقل على لي سومي. ملي نقول لك السومي تقاطع ديال دو كونترانت، هذا تسمى السومي اللي فيه دو بوين x1 x2 ياك. ولكن عقل هذا السومي، ولكن السومي رياليزابل. اشنا هو السومي رياليزابل؟ هو التقاطع ديال دو كونترانت ولكن في لا ريجيون رياليزابل، في هذيك المنطقه اللي فيها الحل. عقل معايا مزيان. السومي هو التقاطع ديال دو كونترانت، هذا هو السومي في دو بوين تكون x1 x2. ولكن ملي نقول لك السومي رياليزابل هذا راه سوسون دو السومي، هذا السومي ولكن ماشي رياليزابل، ماشي حل. رياليزابل هو اللي كاين في لا ريجيون رياليزابل اللي كيتقطعوا فيها لي كولور ديال لي كونترانت اللي عندنا في التمرين. عقل معايا مزيان. دابا هادو هنا فين تيتقطعوا لي كونترانت اللي عندنا في التمرين. دونك ها البروميير، ها السومي الاولى التقاطع ديال دو كونترانت وكاينه في لا ريجيون رياليزابل، دونك هي السومي رياليزابل. ها الثانيه تيتقطعوا فيها، ها الثالثه هي كتقطع لنا هاد الكونترانت مع هادي، ها الرابعه، ها الخامسه. لا هادي لا، هادي حيت هادي خارجه ما داخلش هاد الاخر. واضح؟ دونك عندنا 4 ولا 5، عندنا 5 ديال لي سومي رياليزابل. راه يمكن تحددوهم ديريكتومون. رسموا الجرافيك مزيان غتحددوهم، غتبقى لكم بوان اللي ما غاديش. الا رسمتو الجرافيك مزيان غتحددوهم ديريكتومون. انا ما غاديش مزيان. عندنا في هادو عندنا هنا 4 ها هما. نتوما حاولوا تحددوا هاد لي بوين، تحددوا ليهم الاحداثيات ديالهم. 4 0 هادو هما لي سومي رياليزابل. 0 0 هي هادي، عندنا 0 4 وعندنا 2 3. غتبقى لنا وحده. نتوما حاولوا ترسموا هادشي مزيان. غتبقى لكم وحده اللي غادي تكون فيها 3.33 و 1.67. هذه ما غاديش تقدروا تحددوها من خلال المنحنى. اشنا هي الطريقه ديالها كيفاش كتحدد؟ كتمشي لو كونترانت ديالها فاش متقاطعين. جو كخوا هادو هاد الجوج بلي نشوف. دونك قلت لكم هذيك اللي ما غاديش تلقاو غتحسب هذه نظمه ياك. غتحسب غتعوض في الاولى، تحسب واحد بقيمه الاخر نظمه، وتحسب الاخر حتى تلقى دو بوين، تلقى لا فالور ديال اكس 1 ولا فالور ديال اكس 2. واضح كيفاش؟ الا ما فهمتوش نعطيكم ليكسبليكاسيون. دونك بعد ما لقينا لي سومي رياليزابل، هادو سومي رياليزابل هادو حيت كاينين في لا ريجيون رياليزابل. هادي راه سومي ولكن ماشي رياليزابل. اتونسيون في الامتحان يقول لك اعطيني لي السومي، ما قالش لك رياليزابل، غتختار لك كلشي هادشي اي تقاطع. ولكن ملي يقول لك السومي رياليزابل دوك اللي متقاطعين دون لا ريجيون رياليزابل. دابا غنقلبوا على لي سومي اوبتيمال. اشنا هي؟ غنشدو غنخدموا بهاد الطابلو، غنشدو لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا ونعوضوا فيها هاد لي سومي. هنا رد معايا البال، الا كنت كتخدم بالماكس في التمرين ديالك دونك انت كتماكسيميزي ان بروفي ولا كتماكسيميزي ان بينيفيس.
في الماكس غتقلب لينا على القيمه الكبيره في هاد لي سومي، غنحسبوهم، غتعوض لينا سميتو تحسب اللي عطاتك لا فالور الكبيره، حيت انت كتماكسيميزي فراه هي لي سومي اوبتيمال، وغنلقاو لا فالور اوبتيمال ديالها، يعني احسن قيمه يمكن يوصل ليها هذيك ليكزارسيس ديالك ولا داك لونتربريز في هذاك البرودوي. فوالا كون كانت مين بالنسبه لمين لا فالور اوبتيمال، انت اشحال في ليكو المين، علاش قلنا كنديروا المين بالنسبه ليكو، دونك انت اشحال اش كتحاول تمينيميزي ليكو. دونك في هذا الا عندك مين هنا، الا عندك مين في ليكزارسيس غتقلب لينا على لا فالور اللي ناقصه. غنعطيكم كيفاش البروغرام عندنا بالماكس، دونك حنا غنقلبوا على لا فالور x1 هادي x1 x2 غتشدها تجي تعوضها. الا عوضنا 30 فوا 0 هاي بليس 40 فوا 0 غتعطينا 0. الثانيه 30 فوا 4 x1 هاي هادي x1 وهادي x2، دونك غادي تعوضها بقيمتها وهادي بقيمتها، تشوف اللي عطاتك اكبر قيمه. حيت هنا خدامين بالماكس فوا 4 بليس 40 فوا 0 شحال غتعطيك؟ 30 فوا 4 شحال غتعطيك؟ حسبوها. هنا كذلك 30 فوا 0 بليس 40 فوا 4. هنا 30 فوا 2 بليس 40 فوا 3. واضح؟ وهنا كذلك. دونك نتوما حاولوا تحسبوا داكشي. انا غنكتب لا فالور ديريكتومون باش ما نطولوش الفيديو بزاف، داكشي راه باين. غتعطينا هنا 0، هنا غتعطينا 120 160 180 اي 166.7. خدامين بالبروغرام ماكس. دونك انت كتحاول تقلب على اكبر نتيجه بالنسبه للشركه، بالنسبه لونتربريز، لو ميور ريزولطا. شحال هنا؟ هذه 180 هي الكبيره، دونك هذه كتسمى لا فالور اوبتيمال. لا فالور اوبتيمال بالنسبه بور ليكزامان اشنا هي لا فالور اوبتيمال بور لي بروغرام اللي عندك بالماكس هي الكبيره. كون عندنا هنا هذا البروغرام هذا جاي بالمين، لا فالور اوبتيمال ديالنا هي 0، حيت حنا كندوروا على اقل تكلفه ممكن نخسروها في البرودكسيون ديال هذا البرودوي باغ اكزومبل. دونك اشنا هما لي سومي اوبتيمال؟ هما اللي عندهم لا فالور اوبتيمال. دونك هما هادو هما لي سومي اوبتيمال، هما جوج ثلاثه هما لي سومي اوبتيمال. سيل فو بلي عقلوا ليا مزيان على هاد سميتو لا ريجيون رياليزابل. هي لا ريجيون فاش كيتقاطعوا لينا لي كونترانت اللي عندنا في ليكزارسيس. لي سومي هما لانترسيكسيون ديال دو كونترانت، ولكن فاش نقول لك لي سومي رياليزابل لانترسيكسيون ديال دو كونترانت دون لا ريجيون رياليزابل. عقلوا مزيان. لا فالور اوبتيمال، لا فالور اوبتيمال بور البروغرام الى عندك بالماكس فهي القيمه الكبيره، واللي سومي اوبتيمال هما لي سومي ديال هذيك فاش درنا لها التعويض. لا فالور اوبتيمال بور ان بروغرام عندنا بالمين هو لا فالور قليله. وبالنسبه للسومي ديالها هما باغ اكزومبل كون عندنا البروغرام هما هو 0 جوست هادشي يكون واضح، ما فيش شي حاجه اللي صعيبه. عقلوا ليا غير على هادوك لي سومي رياليزابل لي ابخي. غنعطيكم الفيريفيكاسيون كيفاش تاكد انت من هادشي اللي درت واش صحيح ولا خطا. ملي زعما انت غتعرف خرجت لك النتيجه، فيريفيكاسيون كتاكد من هاد لي سومي اللي تاكد خرجت لك راك مزيان، ما خرجتش لك عاود الحساب ديالك. ابخي نشوفها في واحد